بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو بارتي 7 غنشوفوا المشاكل إلا كان عندنا 0 بلس à l'intérieur وعندنا 1 à l'intérieur وعندنا فورم indéterminée كيفاش غادي نحلوا هذه الفورم indéterminée. Alors بالنسبة premièrement 0 بلس وعندنا فورم indéterminée، أول حاجة خصني نشوف القاعدة اللي كتقول لي ديال 0 بلس. القاعدة كتقول لنا كي رابيل هذا ليميت x tend vers 0 plus ln de x égale moins l'infini. داكوغ، امتى غتساوي moins l'infini؟ إلا تحققت الشرط هذا. شنو هو الشرط اللي عندنا؟ خاص برومييرمون لانتيريور هو 0، شدينا هذا عوضنا لداخل عطانا اش 0 بلس، حيت عطانا 0 بلس دونك الجواب هو moins l'infini. إلا ما خرجتناش هذه كندوزو بروبريتي الثانية اللي هي la limite x tend vers 0 plus x ln de x égale 0. هنا واخا يكون عندنا puissance ما كاين حتى شي مشكل، هنا خص يكون ابارتير لونسومبل n étoile. داكوغ، الوغ ما يكونش 0 باش ما نطيحوش في هاد الحالة هادي، دونك سي 0 موان. ولكن كنلقى بعض الزلاف ما كيعرفوش يطبقوا الخاصيات ولا ما عارفينش لي كونديسيون. الكونديسيون الاولى باش تكون خاصيه صحيحه، خاص اول حاجه الا شدينا هاد عوضنا داخل الالان كيعطينا 0 بلس. داكوغ، الكونديسيون الثاني خاص يكون عندنا هنا، يكون عندنا هنا. داكوغ، الا تحققوا لي دو كونديسيون هادي 2 هادي 1 في الجواب سي 0. امتى كنحتاجو نقولوا 0 موان؟ الا كنا في الدينوميناتور. باغ اكزومبل عندنا لا ليميت x tend vers 0 plus de 2 sur x ln de x. مثلا هذه مثلا اش كنلاحظوا هنا؟ اول حاجه اون رومبلاس هنا، شحال تعطي الرومبلاسمون هذه لداخل؟ تعطينا 0 بلس. ياك كنلاحظوا بان لداخل كاين سي 0 بلس، كنلاحظوا بان اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا، دونك تحققوا جوج شروط. هذا سي توجور 2، هذا سي توجور 0 موان. alors 2 sur 0 موان سي موان لانفيني. واضح؟ ناخذ مثال اخر. مثلا عندنا ليميت x tend vers 0 plus de racine de x ln de x. الوغ هنا بغينا نخرجوا الخاصيه هذه. الوغ الشرط الاول قلنا الرومبلاسمون ديال هذا داخل ln شحال كيعطينا الرومبلاسمون؟ كتنظن 0 بلس. داكوغ، شنو هو الشرط الثاني؟ الشرط الثاني خص اللي يكون عندي هنا يكون عندنا هنا. كنلاحظوا ان اكس راه كاين هنا ولكن ما كاينش الغاسين. انا كاين دو بوسيبيليتي، سوا غنرجعوا هذا بحال هذا وبي غنرجعو داخل الالان اللي فيه الغاسين. شوف حتى شكون اللي ساهل، السهل هو نرجعو هذا لداخل بحال هذا. علاش؟ لان كنعرفوا بان غاسين غاسين دو اكس كاري، داك الكاري على برا سي اكس. نوبلي با كو لا بيسونس se trouve à l'extérieur. alors غاسين دو اكس هنا الان دو غاسين دو اكس، نزيدو نديرو هنا غاسين او كاري. ولكن اش كتلاحظوا ان باقي عندي واحد الكاري مبرزط لي هنايا. غنشد لا بيسونس غنبطها فين؟ لداخل. قلنا باش نهبطوا لا بيسونس او كانت بير فو دوفي فيغ اتونسيون. هذا كومو الي بوزيتيف دونك ما كاين حتى شي مشكل. دونك هي ليميت x tend vers 0 plus de racine de x ln de racine de x. داكوغ، اش لاحظتوا؟ لاحظتوا ان الشروط تحققوا بجوج. الشرط الاول ان الداخل هنا صادون 0 بلس، سي شدينا هذا عوضنا الداخل، واللي كاين هنا كاين هنا واخا. ولكن الا بغينا نبينو بحال الخاصيه ديال الكو هذه كي غنديروا ليها سهله بزاف. كنشدوا هذا كنسميوه تي، بحال غنديرو شونجمون دو فاريابل. غنقول لنا اون بوز تي ايكال راسين دو اكس. علاش درنا شونجمون دو فاريابل؟ غير باش هذه نرجعها بحال الكو تماما، بحال الكو تكون اكس. داكوغ، x t h كل ما بغيتي نتا. اون بوز t ايكال راسين دو x افيك t كي دايره بوزيتيف. عندنا x tend vers 0 بلس، اوتوماتيكمون t tend vers حتى هي 0 بلس. واضح مزيان؟ او الا كان t x tend vers 0 بلس الوغ اوتوماتيكمون هادي t tend vers 0 بلس. باش عرفتيها خدينا هادي عوضنا هنا ولا t ايكال 0 بلس، سي بور سولا t tend vers 0 بلس. اش تولي هادي؟ تولي لا ليميت la limite x tend vers 0 plus de 2 racines de x ln 2 racines de x égale la limite هذه غتبدل تولي شحال؟ t tend vers 0 plus 2t ln 2t. اش كتلاحظ بان هذه رجعناها بحال لو كور شيقول لي 0 موان، دونك هذا سي 0 فوا 2 هي 0. اسكو سي كلير؟ اذا غنشوفوا مثال اخر اللي كتكلم على نشوفوا دابا اذا كان عندنا هو واحد كيفاش نديرو كان بروبليم ديال الوغ الكور ديالنا اش كيقول لي الكور بالنسبه لواحد؟ داكوغ، الكور كيقول لي ليميت x tend vers 1 de ln de x sur x moins 1 كيساوي واحد. داكوغ، الوغ هذا
هذا الكور ديالنا ln de x تنفيغ 1 ln de x sur x moins 1 égale 1. إلا عوضنا واحد هنا ln de 1 c'est 0, 1 moins 1 c'est 0. D'accord. Alors هذا كيفاش كنرجعوها sous la forme A B C. هذه شنو قلنا على A هو ln. شكون هو B l'intérieur de la fonction ln. شكون هو C حتى واحد فيهم. دونك هذه هي A sur B moins 1. D'accord. A sur B moins 1 x. راه هو هاد x هذا متفقين. دونك A sur B moins 1. alors إلا تحقق الشرط هذا الشرط الأول خاص يكون الغومبلاسمون نودون لداخل هنا واحد. الشرط الثاني خاص يكون هنا لأن الشرط الأول الغومبلاسمون لداخل خاص يعطينا واحد. الشرط الثاني هذا اللي كاين هنا خاص يكون في المقام في الديناميتور موان 1. أجي ناخدو شي إكزومبل. Par exemple, عندنا مثلا limite x tend vers 2 ديال مثلا ln 2x moins 3 sur x carré moins x moins 2. نشوفوا مثلا المثال هذا. alors x tend vers 2 هنا ما شغلناش x tend vers 2 tend vers 3 tend vers 4 ما شغلناش فيه. حنا فاش شغلنا ما نطيحوش في هذا البياج بقى نشوفوا غير هذا. هذا فاش ما شغليش فيه 2 3 لانفيني بليس انفيني موان لانفيني ما شغلناش فيه. حنا فاش شغلنا الغومبلاسمون ديالو داخل انا شنو غيعطيني كاع شحال بوسيبيليتي عندنا. on a que 3 possibilités. lorsqu'on remplace de l'intérieur إما غنلقاو بليس انفيني ودرنا 7 فيديوز في بليس انفيني، إما غنلقاو 0 بلس، إما غنلقاو واحد. 0 بلس يلا درنا دابا نشوفو الواحد. إلا لقينا 0 بلس راك تمي خصك ترجعو سو لا فورم ln دو إكس سور إكس. لقيتي 0 بلس لقينا بلس انفيني خاص ترجعو سو لا فورم ln دو إكس سور إكس، يعني كاين الفوق كاين التحت. لقيتي 0 بلس خاص ترجعو سو لا فورم إكس ln دو إكس. لقيتي واحد خاص ترجعو سو لا فورم ln de x sur x moins 1 يعني ترجعو sous la forme a sur b moins 1. نعاودو ensemble. 2 fois 2 c'est 4, 4 moins 3 c'est 1. donc لقينا واحد. ln de واحد هو 0. 2 la puissance 2 c'est 4. d'accord. 4 moins 2 c'est 2. 2 moins 2 ça fait 0. 0 sur 0 forme indéterminée. الفورم indéterminée اش كيقول لك اسيدي رجع شوف شنو كاين داخل. لقينا واحد. يعني هاد التمرين هذا خصنا نرجعو سو لا فورم a sur b moins 1. قبل ما نرجعو سو لا فورم كتقول اش من فورم عندي. هذا كله هو a والتحتاني هو السي. الو حنا عندنا لداخل الان واحد. واش حنا بغينا ا سور سي ولا بغينا ا سور بي موان 1؟ داكوغ. يعني حنا اش بغينا في مي يكون داخل الان واحد هذاك التمرين خصنا نرجعو سو سيت فورمولا. داكوغ. ا سور بي موان 1. حنا شنو عندنا ا سور سي. الو كيفاش ا سور سي غنرجعو سو لا فورم ا سور بي موان سي؟ سامبل. غنهبطو الكوليج بيان سور بروبليم والمشكل والحل كله كاين في الكوليج. A sur C. شحال كيساوي A sur C égale A sur B moins 1 fois B moins 1 sur C. هذا هو الآن الخاصية ديالنا كتساوي لنا واحد، وهذا الليميت العادي تماما. داكوغ. اجي نطبقو الله يستر عليكم. دونك شحال غيساوي هذا العجب كله؟ ليميت x tend vers 2 ديال اش؟ ln de quoi؟ de x moins 3. هذا ln de B. داكوغ. ln de B. اش كنديرو هنا؟ ln de B sur B moins 1 هي 2x moins 3 moins 1 fois 2x moins 3 moins 1 sur x carré moins x moins 2. d'accord. هذا كله شنو هو؟ هذا كله كيساوي واحد. هذا هو a sur b moins 1. d'accord. هذا هو بحال تماما ln de b sur b moins 1 ln de b sur b moins 1 كله كيساوي واحد. اجي نشوفوا دابا هاد القوسين هادو عافاك ما تحيدوهمش، خلي القوسين هنا باش كنحافظوا على الخاصيه. الو اش غنمشي نديرو؟ نكملوا في الجهه الاخرى. الو شوفوا هنا قلنا ايغال ليميت x tend vers 2 ديال نحاول نعاودو نقلوها ln ديال 2x moins 3 sur 2x moins 3 moins 1 فوا كنا كتبنا هنا 2x moins 3 moins 1 sur x carré moins x moins 2. alors شكون هو هذا؟ alors كما كتشوفوا هنا هذا كله خاصيه ديالنا هذا كله غيساوي لنا واحد. نخليوه بحال هكذا ما نبقاوش نديوها فيه باش نقادو الاخر ليميت x tend vers 2. هاد الاقواس ما تحيدوهمش الله يستر عليكم. شحال غتبقى عندنا هنا؟ toujours ln 2x moins 3 sur 2x moins 3 moins 1 هذا كله كيساوي واحد. كي عندك تعوضو بواحد كنعوضوه حتى الاخير. داكوغ. نحسبوا هذا شحال يولي عندنا 2x moins 4 هنا x moins carré moins x moins 2. الوغ غنمشي نحسبوا هنايا.
Alors كي نحسبو هذا lorsqu'on remplace 2 fois 2 c'est 4 4 moins 4 donc c'est 0 هذا قولي حسبنا c'est 0 donc ملي تكون 0 sur 0 on factorise par x moins 2 الفوق والتحت والليميت x tend vers 2 الليميت العادي تماما ln 2x moins 3 sur 2x moins 3 moins 1 fois شحال 2 facteur x moins 2 d'accord هنا اش غنديرو غنحطو x moins 2 اللي بغى يشوف لي ليميت العاديين في الاول فيديوهات بلاي ليست غيشوف كيفاش كنديرو فاكتوريزاسيون قلنا هذا ما كنحاشيوش ليه كنجي عند الاولاني كنحيد ليه لا بويسونس نحطو هنا و moins 2 نقسمو على moins 2 هي بلس 1 حنا سالينا فاكتوريزاسيون بلا ما نحتاجو نديرو دلتا مشات هادي مع هادي اي اون رومبلاس هذا قلنا ايكال 1 فوا هنا بقى فيها 2 مشات هادي مع هادي و 2 بلس 1 ça fait 3 donc c'est 2 tiers و تقول لي كار d'accord car نديرو كار هنا طوبيس صافي x tend vers 2 ln de 2x moins 3 sur 2x moins 3 moins 1 هنا غنلقى راسي اوبليجي باش ندير شونجمون دو فاريابل علاش جو سوي اوبليجي باش ندير شونجمون دو فاريابل حيت ملي خدينا هادي عوضنا لداخل ما عطاتناش جوج عطاتنا واحد يعني هذا تبدل اذا فيما لك عندك هذا اللي كاين هنا رومبلاسمون ماشي هو اللي كاين هنا شونجمون دو فاريابل شدينا جوج عوضنا لداخل شحال عطاتنا واحد دونك شونجمون دو فاريابل ايغال ليميت تي طون فير اش طون فير داكشي اللي عطانا لداخل شدينا جوج عوضنا هنا 2 fois 2 c'est 4 4 moins 3 c'est 1 دونك ما بقاش جوج تبدل ما تبدلش كان جوج تعويض ديال لداخل عطانا واحد دونك تبدل ملي كتبدل كنديرو شونجمون دو فاريابل الو هذا شنو عطانا لداخل واحد كنشدو العدد اللي عطانا لداخل كنحطوه هنا وهذا كنسميوه تي تولي ln دو تي سور تي موان 1 ايكال 1 داكوغ و لوطخ راه باينه سي 2 sur 3 داكوغ ليميت x tend vers اشنا هو 2 ديال لو ريست سي 2 sur x plus 1 هي 2 sur 3 جيسبر تكونوا فهمتوا هادشي مزيان وان شاء الله مازال كاينين فيديوهات اخرين ولا بغيتو نزيدو شي مثال اخر داكوغ علاش لا ناخذ شي مثال اخر جي لا ليميت x tend vers plus infini de x ln de x مثلا moins 1 sur x plus 1 pourquoi pas الوغ قلنا حاجه مهمه بزاف قلنا هذا ما شغلناش فيه مثلا ماشي هو اللي كيقول لي اش من خاصي غنطبقو كنشدو هاد بلس انفيني كنعوضوه لداخل ونشوف شنو يعطينا لما نعوضو شنو يعطينا اما غيعطينا بلس انفيني اما 0 بلس اما واحد خاصك تردو البال شنو كيعطينا الوغ سكون رومبلاس بلس انفيني هنا اش كنلاحظو بولينوم سور بولينوم ناخدو بلو دوغري سور بلو دوغري يعني اكس على اكس هو واحد يعطينا واحد وهذا شحال كيعطينا بلس انفيني دونك 1 fois بلس انفيني سي فورم انديتيرميني داكوغ كي غنحيدو الفورم انديتيرميني كنرجع نشوف شنو عطانا لداخل واش عطانا 0 بلس واش عطانا بلس انفيني واش عطانا واحد اش كتلاحظوا عطانا واحد اذا عطانا واحد خاص التمرين شنو هو هذا التمرين هو سي فوا ا يعني قبل ما تبدا في التمرين واش من فورم عطاني كتقول اش من فورم عطاني واش عطاني ا سور سي كنرجع ا سور بي موان 1 فوا بي موان 1 سور سي هنا شنو عطاني سي فوا ا حنا ما بغيناش سي فوا ا شنو بغينا حنايا بغينا التمرين يكون ا سور بي موان 1 يعني هاد سي فوا ا هاد سي فوا ا خصها سو لو فورم ا سور بي موان 1 كي غندير ليها سي سامبل شنو هي سي فوا ا هي سي فوا ا سور بي موان نقسم ونضرب هذا كنخلو لي بارونتيز وندير بي موان 1 هنا اونتر دو كروشي داكوغ فهمتوا شنو كنديرو كنقسم وكنضرب فاش ما قسمت فاش ما كنضرب واخا هذا هو الالان سي انه هو واحد وهذا الليميت العادي وتقدر هذا تحط وحده هنا ما كاينش مشكل لان الضرب تبادلي برودوي سي توجور كوميتاتيف الوغ اجي نشوفو كي غنديرو لها هذا هو السي هذا هو ا شحال غنديرو ليها ليميت اكس طون فيغ بلس انفيني سي ما نقيسوش اللي هو اكس فوا الان دو x moins 1 sur x plus 1 le tout sur x moins 1 sur x plus 1 moins 1 فاش ما قسمنا كنضربو فاش قسمنا هادشي كله نضربو عليه x moins 1 sur x plus 1 moins 1 عندك شي واحد مشى اختزل ليا هذا ما هادي قول لي ما درت والو رد البال الو اش غنمشي نديرو هذا كله غيساوي واحد واخا الوغ ليميت x طون فيغ بلس انفيني نحاول نشوف هذا x نقدر نحط هنا نديرها فين ما بغيت باش نعزل هذا بوحدو يبقى بوحدو تولي شحال ln دو كوا دو x moins 1 sur x plus 1 sur x moins 1 sur x plus 1 moins 1 هنا x هنا نوحدو مقامات
on va réduire au même dénominateur x moins 1 moins x moins 1 تبان مع moins x moins 1 مشات هادي مع هادي d'accord اش تبقى عندنا moins 1 moins 1 c'est moins 2 d'accord alors x moins x plus 1 moins 2 قلنا تساوي شحال limite x tend vers plus l'infini هادشي غيبقى يتكتب كيف ما هو لأن كيساوي كله كيساوي لنا واحد x moins 1 sur x plus 1 moins 1 fois اشنو غيولي هنا تولي moins 2x sur x plus 1 alors اش غنديرو من بعد غنحسب هذا عادي دونك هذا كله كيساوي لنا اشنا هو واحد داكوغ وهذا كله غيساوي لنا شحال غيساوي moins 2 حيت moins 2x sur x هي moins 2 fois moins 2 هي moins 2 نديرو كار اشنا هو limite x tend vers plus l'infini de ln de x moins 1 sur x plus 1 sur x moins 1 sur x plus 1 moins 1 égal شنو قلنا قبيله ملي كنغومبلاسمون ديال هذا ماشي هو بليس سيفير كيتبدل كنديرو شونجمون دو فاريابل شنو هو شونجمون دو فاريابل اون بوز تي ايكال هذا العجب كله هنا الا مي عوضنا لداخل شنو عطانا اكس سو اكس هي 1 دونك كنحطو هنا 1 ملي كنجيبو 1 هو الغومبلاسمون ديال هذا لداخل هذاك الشيء عطانا هو اللي كنحطو هنا صافي اش تولي عندنا هنا هذه كلها هي تي سور تي موان 1 ايكال 1 داكوغ والاخرى شحال الاخرى هي ليميت x tend vers plus l'infini de moins 2x sur x plus 1 polynôme sur polynôme de plus haut degré c'est limite x tend vers plus l'infini moins 2x sur x égale moins 2 d'accord égale à moins 2 on dit car واضح مزيان جيسبر يكون هادشي واضح مزيان ونتمنى من الله ينفعكم بهذا الشيء اذا ان شاء الله كان طلب في واحد التعليق بغاو الفونكسيون اوكسيليير اذا نديرو ان شاء الله فونكسيون اوكسيليير من بعد ندخلو في ليتود دو فونكسيون دو لا فونكسيون الان استودعكم الله لا تضيعوا ودائعه في رعاية الله.